أهلا وسهلا فيكم بشركة ماكسيموم للاستشارات العقارية. نحن اليوم موجودين مع الأستاذ يحيى مشهدي رئيس مجلس الإدارة بالشركة لحتى نجاوب على مجموعة من الأسئلة اللي بتصلنا بشكل مستمر من العملاء المهتمين بشراء العقارات في تركيا. أهلا وسهلا فيك أستاذ يحيى. أهلا وسهلا رشا. أهلا فيك. تسلم. رح نبلش بأول سؤال هو عام شوي، عم نسأل عن أفضل منطقة لشراء عقار في تركيا. بتركيا المناطق بشكل عام يعني مناطق جميلة جدا، تختلف طبيعتها من منطقة إلى أخرى. على رأسها بصراحة اسطنبول هي المنطقة الأكثر طلبا في تركيا. في عنا مناطق تانية كمان في عليها طلب من قبل العملاء وبننصح فيها، مثل طرابزون، أنطاليا، ألانيا، بودروم، بورصة، يلوا. كمان بصراحة الطلب على بورصة ويلوا بيتعلق بقربها من اسطنبول. بما أنه ذكرنا اسطنبول، ممكن نحكي شوي أكثر عن اسطنبول بحد ذاتها؟ ليش هي مهمة بالنسبة للأجانب برأيك؟ وشو هي أفضل منطقة لشراء عقار في اسطنبول؟ اسطنبول مثل ما بتعرفي هي مقسمة لقسمين، وهي بتربط بين قارتين، القارة الآسيوية والقارة الأوروبية. طبعا نحن في عنا الطرف الأوروبي هو اللي مطلوب أكثر، خلينا أقول لك، نسبة للحركة السياحية والتجارية والصناعية اللي موجودة بالمنطقة. فهدف العميل هو اللي بيحدد نصيحتنا سبب شرائه للعقار، إن كان سكني أو كان استثماري. في عنا قسمين بالطرف الأوروبي، خلينا نقول القسم القديم والقسم الحديث. القسم الحديث بيتميز بوجود مجمعات ضخمة وفيها حدائق، فيها مسابح، فيها لاندسكيب كبيرة بتعطي رياحة للناس اللي عايشين بهذا ضمن هذا المجمع. وفي عنا القسم القديم اللي هو قريب من المناطق السياحية وقريب من المناطق القديمة والتاريخية اللي الناس اللي بتحب تزورها أول ما توصل لاسطنبول، وبتحب تكون قريبة من هي المناطق. فالمناطق الجديدة في عنا منطقة بيليكدوزو، منطقة بحتي شهير، هي من المناطق اللي بننصح فيها. وعنا المناطق القديمة اللي هي قريبة من تقسيم، مثل عنا منطقة كايتهاني، ليفانت. هدول المناطق اللي بحب يكون قريب من مركز المدينة، هدول المناطق اللي بنصح فيها. طبعا هي نحن عم نحكي عن مجمعات حديثة أو مجددة. طبعا أصدرت الدولة التركية بالفترة الأخيرة قرار لإعادة الإعمار في اسطنبول، فبتلاحظي انه نحن في عنا مشاريع حلوه كتير وفيها خدمات متميزه ضمن مناطق قديمه، فهذا الشيء بيعطي جماليه اكبر للمنطقه. في حال كان العميل عم يبحث عن عقار للسكن باسطنبول، وين ممكن ننصحه باي مناطق؟ اهم شغله ممكن ننصح فيها للسكن عند اختيارنا للعقار هو قربه من المواصلات العامة، المترو، المتروباص، الترام. هي المناطق اللي بتسهل حركة العائلة. والشغلة الثانية اللي ممكن نحن نختارها هي وجود الطابع العائلي بالمنطقة. في عنا عدة مناطق باسطنبول، نحن مثل عم نحكي مثل بيليكدوزو، منطقة راقية جدا مناسبة للعائلة بشكل كتير كبير، فيها مشاريع حلوة كتير ممكن تناسب العائلة بشكل عام. طب في حال كان البحث عن عقار هو خاص بالاستثمار أو الاستثمار البحت، وين ممكن ننصح بأي منطقة؟ في عنا منطقة الباسن إكسبريس، شارع تجاري بحت. بيتميز هذا الشارع بقربه من أرض المعارض، هو شارع واصل بين المطار القديم والمطار الجديد، وبيقطع الأوتوسترادات الرئيسية في اسطنبول، فيك تتنقلي لأي مكان تاني. دائما بموضوع الاستثمار موضوع اللوكيشن كتير ضروري اختياره. يفضل يكون مثل ما حكينا الباسن إكسبريس، يحيط بهي المنطقة عدة جامعات، عدة مشافي. في كتير ناس بتجي للسياحة الطبية في اسطنبول، فممكن يستفيد المستثمر من هي المناطق للطلب الكبير على العقار واستثماره في هي المنطقة. والمنطقة خلينا أقول لك هي منطقة جديدة مشابهة لمنطقة ثانية موجودة في اسطنبول، في تجربة سابقة لاسطنبول بمنطقة تجارية، وكان حققت أرباح كتير كبيرة مماثلة للمنطقة اللي هي الباسن إكسبريس. إذا بنحكي عنها هلأ بنروح بنشوفها، حققت أرباح كتير كبيرة، وفي تشويق كتير كبير من الدولة التركية
لهي المنطقة إنه رح تكون منطقة تجارية واستثمارية. المنطقة بتتميز بوجود فنادق 4 أو 5 نجوم بيتجاوز عددها 40 فندق، مثل ما قلت لك نسبة للجامعات وللمشافي ولأرض المعارض، فهي مستهدفة من قبل طلاب، من قبل ناس جاية تعمل سياحة طبية، من قبل رجال الأعمال لحضور المعارض، وقربها من المطارين، فبيسهل الحركة على الأشخاص اللي بتقصد اسطنبول. بالنسبة لاسطنبول الآسيوية، فينا نحكي عن المناطق المهمة فيها بالنسبة للعقارات؟ منطقة اسطنبول الآسيوية منطقة جميلة جدا، لها طابع خلينا أقول لك سكني، بالطابع العام طابع سكني. بالفترة الأخيرة بصراحة في منطقة من المناطق عم بيطلع فيها مشاريع حلوة كتير وإلها إطلالات بحرية، هي منطقة كارتل. الأسعار فيها لسه بأولها خلينا نقول، وفي إمكانية الاستفادة من هي المنطقة بشكل كتير كبير، وإطلالاتها جميلة. في سؤال ثاني بيوصلنا بشكل مستمر عن طريق صفحات التواصل الاجتماعي، وهو سؤال مشروع الصراحة، لأنه عدد المشاريع الموجودة هون باسطنبول وتركيا بشكل عام هو هائل جدا. فلما عم نفكر بشراء عقار بتركيا، هل نتوجه للمشاريع الجاهزة للسكن أو للمشاريع قيد الإنشاء؟ حسب هدف العميل. بالنهاية المشاريع القيد الإنشاء بتعطينا ميزات حلوة كتير، والمشاريع السكنية في إلها طابع آخر. ميزة العقار اللي قيد الإنشاء بتتيح لنا الفرصة إنه نحن نختار العقار اللي بدنا إياه بالطابق اللي بدنا إياه بالاتجاه اللي بدنا إياه بالمساحة اللي بدنا إياها. الميزة الثانية سعر العقار عم بيكون مناسب جدا. إذا كان الشخص ما عنده عجلة للسكن أو يعيش فيه، السعر كتير عم بيكون مناسب بالعقارات اللي هي قيد الإنشاء، ومع مرور الزمن عم تعطي طابع استثماري. يعني الشخص اللي بده يسكن بعد فترة معينة أو عنده وقت إنه هو ياخذ قيد الإنشاء، فعم بيحقق كمان ارتفاع بسعر العقار نفسه، وعم بيستفيد منه بالمرحلة اللي بعدها. العقار اللي جاهز للسكن له ميزة إنه فيني أستعمل الشقة مباشرة، فيني أعطيها للإيجار مباشرة، فيني بفترة معينة أرجع أعيد بيعها، لأنه في كمان ناس كتير بترغب إنه يشوف العقار قدام عينه. يعني أنا بدي أشوف العقار جاهز قدامي لحتى أقدر أشتري، ما بدي أشتري على الخريطة أو أشتري مشروع قيد الإنشاء. لكل وحدة إلها ميزاتها وإلها طابعها، فهذا الشيء بحسب رغبة الشخص والوقت اللي نحن موجودين فيه بنقدر ننصح بهذا الشيء. طيب من الناحية الاستثمارية، هل شراء عقار جاهز للسكن أفضل من شراء عقار قيد الإنشاء؟ دائما عندنا فرص بالمكانين، عرفت كيف؟ لكن بصراحة الكفة بتميل أكثر لمشروع قيد الإنشاء بالوضع الاستثماري. مثل ما حكيت لك أسعاره بتكون مناسبة أكثر. رح يكون في زيادة. طبعا الشركات الإنشائية مع مرور أو تقدم الإنشاءات عم بيكون في زيادة بالسعر لحتى تفيد المستثمرين، وهذا شيء متعارف عليه في تركيا. طيب السؤال الثالث هو بعتقد سؤال مهم لأي حدا مهتم إنه يشتري عقار هون بتركيا. شو هي وظيفة شركات مثل شركة ماكسيموم للاستشارات العقارية؟ شو الخدمات اللي ممكن نقدمها ويستفيد منها الأجنبي اللي بده يشتري عقار هون بتركيا؟ المعلومات الكاملة عن المناطق اللي موجودة في تركيا عند الشركات التسويقية وخاصة ماكسيموم بتوفر العناء والوقت والجهد على الشخص اللي حابب يتملك عقار في تركيا. فينا ننصح بشكل سريع ونعطي معلومة يمكن تتطلب من الشخص لحتى يجمعها أشهر لحتى يقدر يجمع هاي المعلومات. خبرتنا اللي موجودة على مدار 10 سنوات في تركيا منوضع بين إيدين العميل، وبتوفر عليه الجهد والبحث عن طبيعة المنطقة اللي راح يتملك فيها. لجوءه لشركة ماكسيموم كشركة مسوقة بتفيده بأمور تانية، حتى بخدمات ما بعد البيع وإدارة العقار نفسه. فالشخص اللي غالبا عم بيكون موجود اللي عم يتملك العقار عم بيكون خارج تركيا، فنحن بمثابة عين هذا الشخص في تركيا،
من خلال تأجير الشقة، من خلال إدارة العقار بإعادة بيعه، دفع الضرائب، الاهتمام بفواتير الشقة، حضور اجتماعات المجمعات نيابة عنه. كل هذا الشيء بيتطلب منه فقط أنه هو يعطينا وكالة عند النوتر ب5 دقائق، بيقدر يطلع لنا وكالة، نحن بنقدر ندير هذا العقار ونعطيه هي الخدمة مجانا من بعد تملك العقار عن طريق شركة ماكسيموم. بنسمع كثير عن حجز العقار. بيطلع الزبون بجولة عقارية، بعدين في حال عجب العقار بنطلب منه انه يعمل حجز للعقار. ممكن نحكي اكثر عن هذا الموضوع، شو حجز العقار وشو اهميته؟ أهمية حجز العقار يعني بتكمن باستغلال الفرصة اللي موجودة بين ايدينا. نحن لما بنكون مع العميل وبنحس انه فعلا في فرصة معينة بننصح بحجز العقار. دائما اختيار العقار بيكون بده وقت بصراحة، مو مثل اختيار أي شيء ممكن تشتريه. فشراء العقار بيتطلب تفكير، دراسة المنطقة. فنحن لما بنشوف فرصة موجودة بين إيدينا فبننصح بحجز العقار بصراحة. بتأمن للزبون بعد ما هو ياخذ وقته للتفكير. نحن الشركات الإنشائية بتعطينا فترة من أسبوع ل10 أيام ينحجز العقار ويتسكر على السيستم تماما باسم الشخص اللي هو حابب يحجز العقار. فبهي الفترة نحن بنضمن عودتنا بعد المدة المعينة، وجود العقار بين ايدينا وما يكون حدا تاني اقتنص الفرصة اللي موجودة بين ايدينا. وشغلة تانية يعني بتتيح لنا تثبيت السعر مع الشركة الإنشائية. يعني نحن كل ما تقدم الإنشاءات مثل ما حكينا سابقا بيرتفع السعر. نحن ممكن نكون بفترة فاصلة بوقت شراء العقار، فتثبيت السعر بالحجز بمبلغ بسيط جدا ممكن يأمل لنا فرصة لأنه، وبنصح فيه بصراحة موضوع الحجز. شغلة تانية دائما بتخاف الناس لما نحن بنحجز والله بندفع مبلغ، هل هذا المبلغ معاد أو ما معاد؟ عن الشراء تماما. فلا، هو بصراحة ما هو التزام وما هو كأنك أنت اشتريت أو وقعت العقد. هذا المبلغ في حال قررت أنك أنت ما تتابع بأمور العقار أو وجدنا فرصة ثانية بمكان آخر، هذا المبلغ مرتجع بشكل كامل بدون أي خسارة جزء منه. نحن هيك جاوبنا كثير على جزء كثير كبير من الأسئلة اللي عم توصلنا بشكل مستمر. نتشكرك كثير أستاذ. أهلا وسهلا فيك. وجودك معنا اليوم. شكرا كثير لكل اللي تابعونا بهذا الفيديو. نتمنى أن نكون جاوبنا على الأسئلة بشكل وافي، وفي حال كان في عندكم أي استفسارات أو أسئلة أخرى نتمنى توجهوا لنا إياها على صفحات التواصل الاجتماعي الخاصة بالشركة لحتى نقدر نجاوب عنها بفيديوهات قادمة. شكرا كثير لكم للمتابعة، ونلتقي بفيديو جديد.